هلو هلو بنوتات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جيتكم بفيديو مشتريات شهر رمضان الكريم، تعالوا نشوفهن سوية. اول شي اشتريت تمن جوكر وراشي للتمر، شي اساسي، وعندي همين بعد راشي، واشتريت شطة. وهاي اللستة كنت كاتبة بيها اللي اشياء اللي احتاجها، لان عندي هواي مسواق بالبيت، فبس اللي احتاج اللي ما عندي اشتريتهن. شعرية على معكرونة على هذا اللوز كلش احبه مال برياني، فاصوليا، حمص عدل، وهيل للشاي. وهنا اشتريت سفرة سفرية، هاي السفرة كلش نوعيتها زينة، صارت تركية. واشتريت شوية بهارات برياني وجدر وفلفل أسود. وهاي اشتريت للجهال فراولة ونبق ومخضر. هسه ما اشتري كل شي، ما اشتريت مخضر، بس بصل كان ما عندي اشتريت، لان عندي هواية. قلت قبل رمضان بيوم نشتري مخضر وفواكه وهاي السوالف. هذني مشتريات الي ما لهم شغل بشهر رمضان. اشتريت جل مال حاجب وركسونة وهاي العطر اليناس. واشتريت بنات هذا البخور، صح غالي، هاي شوية ب2000، بس عطره كلش طيب، يعني ما عبالك عطر، ما عبالك بخور، عبالك عطر. واشترينا هاي ابو يونس اشترى لي اياهن، عطر اثنين، هذا الوحدة ب5 تركيب، واحدة اسمها قصة والثانية ما أعرف شنو اسمها، عطرهن كلش طيب. وهذني بالعلاقة من أشياء همين إلي. هسه تعالوا نعدل اللحوم. اشتريت لحوم، اشتريت كيلوين لحم مال غنم، مال مرقة، واشتريت كيلوين لحم مثروم، وكيلوين أفخاذ دجاج، ونص كيلو لية، وبعد شنو اشتريت، وكيلو صدر دجاج. طبعا احنا ما اشترينا دجاج هواية، لان ما نحب دجاج هواية يتجمد، يعني تقريبا بس مال الاسبوع الاول، وابوي يونس قال كل اسبوع اني اجيب لك دجاج. وهذني اللحم مثروم هيجي سويتن خفيف حتى من اطلعه بساعة يموع. وهذني الربعين اريد اسوي بيهم بورك. وهاي اللي اشتريت نص كيلو، ما نحب هواي ليا، بس احبه بالدولمة، يعني شي بعض اكلات، اخلي بيهن ليا، فاشتريت هيجي نص كيلو. شوفوا شنو راح احتاجه، بس شي مهم بالدولمة اللي قطعته هيجي قطع كبار وخليته بعلاليق. استعملت بنات هاي العلاليق، هيجي يصير مال تحفيظ الاكل بالفريزة، صحيات اكثر من العلاليق العاديات، يعني هنا ذني، للتجميد. وبنات هذا اللحم اخذت هذا اريد اسوي بيه قوزي، هم راح اشارك الفيديو وياكم من اطبخ القوزي. وهذني بقية اللحم هم قطعتهن هيجي قطع وراح اسويهن حصص. هذني كيلوين اللحم، فهيجي سويته، القطع طلع عندي 4 طبخات، ذاك قلت لكم وحدة أريد أسوي قوزي، فهيجي، خليتهن بالأكياس. وإذا جانا خط عادي أقدر مثلا أسوي كيسين أو 3. فهيجي كلهن خليتهن، وخليتهن بهاي مثل الصينية أو مثل عندي مثل مال تبسي، خليتهن بيه وخليتهن بالفريزة حتى العلاليق اللي يلزقن على اللي يجمدن على الفريزة، ما أحب أخليه هيجي مباشرة، أو إذا نقط منه دم أو شي بعدهن ينقطن بهاي الصينية، لأن الفريزة همين نظفتها، بس ما شاركت لكم الفيديو مال تنظيف الفريزة، نظفتها على السريع قبل لا أروح للسوق نتسوق أنا ويونس. وهاي اللحوم هيجي صارن. هسه تعالوا عندي هذا مال البهارات وبقوليات وهاي السوالف، أريد أفرغ اللي اشتريتهن همين. أول شي عندي هاي الحليب مال الرعاية، همين فرغته كلش طعمه طيب هذا الحليب. وهنا اللوز جي الفرخ عندي علبة، بس هو العلبة مالته صغيرة فبدلت العلبة مالته. وهنا الفلفل الأسود والبهارات الجدور، هاي أول مرة أشتري منها بهارات جدور، دائما أختي تجيب لي خطية من البصرة، هاي أول مرة أشتري منها من السوق، بهارات مال البصرة طعمها تخبل. وهنا أنا فرغت الشاي والملح. هسه بنات تعالوا أشوفكم وصلني البوكس مال مشترياتي من شيعن، إذا تحبون تطلبون من يومهم أغراضهم كلش حلوة، راح أثبت حسابهم بالتعاليق، أول ما تدخلون على التعاليق أول تعليق راح أثبت حسابهم، هم يفتحون بث، على التيك توك ويبيعون منتجات مال شيئن. تعالوا أشوفكم شنو طلبت من يومهم، طبعا لا إعلان ولا شيء، أنا مشتريتهن بفلوسي، بس حبيت أشاركه وياكم. اللي يحب يشتري من يومهم يدخل على التعاليق ويدخل على حسابهم. بالتيك توك، وعندهم حسابهم بالانستا، بس انا ما اعرف حسابهم بالانستا، بس اعرف حسابهم اللي بالتيك توك. طلبت هيجي شوي غراض وشوي ملابس. هسه راح اشوفكم شنو طلبت قطعة قطعة. بنات طلبت هاي، بس هي طلعت مال فرش اسنان. انا عبالي مال خاشوقة وشطل وهاي السوالف، بس اني ما راح تفيدني للاسنان، للمال فرش الاسنان، راح استعملها للغواشيق والشطلات، لان تلزق حتى على السندويش، لان على الحائط ما تلزق هاي. واخذت هذا المشبك يصير مال شباك، حتى من بالصيف من اسوي المبردة نخليها على الشباك، حتى اخلي هذا حتى لا يدخل لي حشرات وهاي السوالف. واخذت هاي الفرشة همين للصيف، هيك يصير فرشة مقابلة شرباية هيك صغيرونة. هاي ما اعرف شنو هم دازيها ويا الغراض، ما عرفت شنو. وهسه تعالوا نشوف الملابس. هاي ما اعرف شنو هي، هاي التنورة، تنورة، بس ما طلعت قياسي، فراح استعملها للقنينة، اسويها للقنينة ولو انطيها لاختي. وبنات هاي سترة كلش كلش عجبتني، واسعارهم كلش بنات رخيصة، 2000، 3000، 1000، يعني ما عندهم اسعار غالية. اخذت هاي السترة، عندي تنورة، هاي التنورة اللي ترفع للخصر، فاشتريت هاي السترة وياها كلش راح تطلع حلوة، سترة قصيرة. وبنات هاي هيجي مثل المفرش مال فوق الطاولة مال الطعام، إذا اشتريت طاولة طعام راح أخليها، وإذا ما اشتريت راح أحولها لأختي. واشتريت هاي النعال تكرمون اليونس. أعرف ليش صورت لكم هاي الفيديو، لأن أعرفكم تحبون فيديو مال المشتريات. واشتريت هذا التراك اللي نازل للصيف، شوفوا تقول ما اريد هاي البنية ليش سودة، اريد مثلش. واشتريت هذا هيجي السلة، تفيدني بالصيف، اخلي ملابس يونس بيها. شوفوا شقد حلوة، ب1000. وهاي همين هم دزولي اياها هدية، هيجي تصير تيشيرت، وهيجي بيه الردان مالته همين حلو. وبنات هاي اخر شي طلبت هذا هيجي يصير يعني ثوب قصير مال بيت، كلش حلو، وقماش همين كلش حلو. ولهنا خلص الفيديو مالتنا، اذا عجبكم خلولي like وتعليق، احبكم كلش هواية، مع السلامة.